سبحانه وتعالى على العاملين من عباده فقال: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. فيا من كنت محافظا على الصلوات حريصا على الجمع والجماعات مكثرا من البذل والصدقات، استقم على ذلك لتفوز بأعلى الدرجات. قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون، أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. عباد الله، إن يومكم هذا يوم فرح وسرور. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. نعم، إنه يوم تفيض فيه المشاعر بالحب بين الناس، وتتسامح فيه القلوب، وتجود فيه النفوس، فتحل المغفرة والرحمة، فلا حقد ولا بغضاء ولا حسد ولا شحناء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. وينطلق المرء في صباح العيد إلى والديه مسارعا إلى برهما، معترفا بفضلهما، داعيا لهما، مرددا قول الله تعالى: رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ثم يصل رحمه لينال رضا ربه، ويتواصل المرء مع الجيران والأصدقاء معززا التكافل والتكاتف، ويحسن إلى المساكين والمحتاجين. قال الله سبحانه وتعالى: يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم.